السلام عليكم يا شباب، كيف الحال يا شباب؟ اليوم يا شباب، اليوم الشباب عندنا واحد ال pack اللي ناضي، فيه كانافارو وفيه بيتر شمايكل وفيه لعيبيه اللي واعرين. الدراري، اليوم راه جبت لكم الثغرة باش تجيبوا كانافارو 100%، والثغرة مجربة على 50 حساب، ما كاينش 50 حساب راهم بايتين الصباح كامل خدامين عليها ومجربة من 50 حساب، صدقات في 30 حساب من 100 ل 300 coins. وشوفوا معايا الثغرة راها فعالة يا شباب. هذه هي الثغرة ديالنا، تنجيو نضغطو على هاد اللعيبية هادو وطبقوها بالحرف بالحرف الشباب. الا زقلتو لاعب واحد راه ما غادي يعطيكم والو، بالحرف الشباب باش يكتب الله وتجيب لكم الله التيسير. واللي صدقات له يجي عند ال commentaire ويكتب ليا على ان الثغرة صدقات. صافي الشباب، هانتوما شوفوا معايا الثغرة وثبتوا معايا مزيان باش يعطيونا ال like الدراري ديالكم ان شاء الله، باش ملي تصدق لكم الثغرة رجعوا ديروا like للفيديو، خليو لنا commentaire. يلا الشباب، غادي تجي عاوتاني كانافارو ثلاثة المرات، ثلاثة المرات على كانافارو. وهاد كانافارو احسن مدافع في اللعبة، غادي نحط لكم الطاقات ديالو تشوفوه. السيد هربان، اقسم لكم بالله الا هربان. وكان هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى من الله ان الاعجاب ديالكم، عجبكم like و subscribe. السلام عليكم.